السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي ميمونة محمد، أنتم تعرفون. إن شاء الله سنستمر بدراستنا باللغة العربية. اليوم موضوعنا اليوم هو تعريف الأدب وأنواعه. ما هو الأدب؟ إذا سئلت عن الأدب ما هو الأدب؟ الأدب تعريفه هو التعبير في الأفكار والمشاعر والخبرات الإنسانية من خلال الكلمات، سواء كانت شعرا أو نثرا أو مسرحا أو رواية أو قصة أو مقالة. If you are asked to define literature, al-adab in English means literature. What is literature? That is ma huwa al-adab. Literature is the art of expressing ideas, emotions, and human experiences through words, whether in poetry, prose, drama, novels, short stories, or essays. أنواع الأدب كالآتي. Types of literature include الشعر هو فن التعبير عن الأفكار والمشاعر من خلال الكلمات والموازنات، والنثر هو فن التعبير عن الأفكار والمشاعر من خلال الحوار والحركات. Types of literature includes poetry. الشعر means poetry. Poetry, the art of expressing ideas and emotions through rhymes and metered words. والنثر يعني prose. The meaning of نثر in English is prose. وهو فن التعبير عن الأفكار والمشاعر من خلال الحوار والحركات. It is the art of expressing ideas and emotions through unrhymed words. With this I said, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. With this I said, you should explain. I have أعطيكم واجب المنزلية، وواجب منزلتنا اليوم هو التعريف الأدب. أن تعرف لي ما هو الأدب، أريد أن تبين لي معنى الأدب باللغة العربية. إذا لم تستطع أن تبين لي باللغة العربية أنت حر أن تبين باللغة الإنجليزية. وأريد أن تفرق بين الشعر والنثر. ما هو الشعر? What is poetry? ما هو النثر? What is prose? So I want you to differentiate between نثر والشعر. With this I say, Assalamu alaikum wa rahmatullah.